والصلاة والسلام على رسول الله. أعزائي التلاميذ المقبلين على شهادة سيزيام وحتى اللي ما عندهمش شهادة سيزيام، مرحبا بكم في هذا المقطع الذي خصصته اليوم للباسي كومبوزي. اليوم راح نديرو درس خاص بلا كونجوغيزون. ولادي لازم تعرفوا باللي لو باسي كومبوزي، كي نقول باسي كومبوزي معناتها ماضي مركب. ماضي مركب. الماضي المركب هذا أول لازم تعرفوا باللي الأفعال كلها راح ينصرفوها في لو باسي. بما أننا عندنا عدة أنواع من لو باسي، اليوم راح نقراو لو باسي كومبوزي اللي راكم راح تقراوه في الفصل الثاني ولا ديجا قريتوه. ممكن يتيح لكم في الاختبارات هذه ولا في ليكزامان بلون. حتى التلاميذ اللي راهم في السيام عندهم لو باسي كومبوزي وعندهم دو مال ا كونجوغي لي فيرب او باسي كومبوزي. سي با غراف، تبعوا معايا هاد المراحل مرحله بمرحله وان شاء الله نفيدوكم بالشيء اللي نقدروا عليه. لو باسي كومبوزي هو سي ان طون كومبوزي، داكوغ. ماضي مركب. مركب من ماذا؟ عندنا الخانه الاولى هي عباره يكون مركب يا إما من être ولا avoir، d'accord. يكون مركب من être ولا avoir زائد الخانة الثانية اللي هي participe passé. الparticipe passé هي نهاية الفعل. هي نهاية الفعل. être ولا avoir لازم يكونوا مصرفين في لو بريزون. إذا لو باسي كومبوزي هو عبارة عن ماضي مركب. يكون مركب بالخانة الأولى يا إما نلقاو être مصرف في لو بريزون أو avoir مصرف في لو بريزون. الخانة الثانية البارتيسيب باسي اللي هي نهاية الفعل. خلونا نروح نصرفو être et avoir ومن بعد نعرفكم نهايات لو بارتيسيب باسي، من بعد نعطيكم تمرين ومن خلاله راح نتفهموا أكثر. دابور أنا عندي لي برونون بيرسونيل اللي هما je tu il elle nous، عندنا vous il au pluriel, elle au pluriel, d'accord. عندنا j'ai apostrophe, tu، عندنا il ou elle، عندنا nous، عندنا vous، عندنا il au pluriel وعندنا elle au pluriel. ولادي لازم نعرفوا نصرفوا être و avoir في le présent باش نقدروا نديروا كامل la conjugaison de la langue française. Donc être au présent هي je suis، tu es، il ou elle est, est, d'accord. Nous sommes, vous êtes, d'accord. Il ou elle sont. C'est bon. عندنا avoir j'ai، tu as، il ou elle a، nous avons، vous avez، il ou elle ont. c'est bon. الآن نهاية الفعل. دابور قبل ما نروح نشوفوا نهاية الفعل عندنا ثلاث أنواع. عندنا لو بروميي جروب الفعل، بروميي جروب بواش ينتهي. لو بروميي جروب اللي يخلص ب او ار. لو participe passé de er هو e accent. Le deuxième groupe، d'accord، اللي ينتهي ب er son participe
البارتيسيب باسي تاعو بارتيسيب عفوا هنا نسيت لو او et le p participe passé de ir هو i. d'accord نعاود alors تبع معايا نهاية الفعل هي le participe passé. d'accord ها le participe passé. عندنا الأفعال تنقسم إلى premier groupe و deuxième groupe. le premier groupe يخلص لي ب ER. الparticipe passé تاعو هو E accent شفاو عليها. عندنا deuxième groupe يخلصوا ب IR. الparticipe passé تاع IR هي I. c'est bon très bien. شوفوا معايا ولادي عندنا مثلا le verbe تبعوا هنا نروحوا للتطبيق. عندنا فعل parler باش يخلص ب ER. d'accord très bien. يقول لك conjugue le verbe parler au passé composé. donc أنا هذاك parler لازم نعرف مع من يتصرف. قلنا لو باسي كومبوزي هو الخانة الأولى رايحين نخصصوها الاتر. شوفوا الخانة الأولى هذه الخانة الأولى وهذه الخانة الثانية. الخانة الأولى راح ندو يا إما اتر يا إما افوار. نشوفوا بارلي شكون اللي يناسبو اتر ولا افوار ونديروا لا كونجوغيزون تاعهم هنا. الخانة الثانية رايحين نديروها لو بارتيسيب باسي. تبعوا معايا عندي بارلي شكون يناسبو اتر ولا افوار. الوغ الاولاد واش نقولوا دائما الفعل هذاك نجربو مع الضمير الاول من كل خانه. يعني نجربو مع اتر نشوفوا لا يصلح. إلا يصلح نروح نصرفوه مع بارلي. إلا ما يصلحش نروح نجرب افوار. عندي بارلي واش نقول je suis parlé ولا نقول j'ai parlé. اسكو نتوما في حياتكم اليوميه تقولوا je suis parlé؟ اذا ما ندوش être ندو avoir لانه بكل بساطه نسمعوا j'ai parlé. ما كانش قاعده عامه تضبط الافعال مع من تتصرف. لازم نروح نجرب الفعل هذاك مع الضمير الأول من كل فعل. نجرب parler مع être نقول je suis parler. منطقيا هل يجوز؟ non. نجرب parler مع avoir نقول j'ai parlé. نعم موالفة نسمع ولا موالفين نسمعوا j'ai parlé. إذن parler تتصرف مع avoir. واش نروح نكتب هنا؟ نكتب avoir. ها j'ai, tu as, il ou elle a, nous avons, d'accord, vous avez, il au pluriel, elle au pluriel on. ها راني الآن عرفت بلي بارلي يتصرف في الخانة الأولى مع avoir. الخانة الثانية واش روح نكتب؟ شوفوا معايا الفعل تاعي يخلص ب ER. هنا لازم نكتب le participe passé تاع الفعل. قلنا الأفعال التي تنتهي ب ER البارتيسيب باسي تاعهم E accent. نروح هنا نكتب في الخانة الثانية E accent؟ non. نروح نكتب parler عفوا نكتب parler هنا
داكوغ. هذيك او ار ما نكتبهاش لانه لانفينيتيف، نكتب بارل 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 بارل. ها الاو ار ما نكتبهاش لانه اصلا راه في لانفينيتيف، راه غير مصرف، طلبوا منا نصرفوه في باسي كومبوزي. دونك او ار ما نكتبهاش، نكتب لو راديكال يعني بدايه الفعل. شكون اللي عوض لي او ار؟ ميتريس قالت لنا تكتبوا لي البارتيسيباسي، الافعال التي تنتهي ب او ار البارتيسيباسي تاعهم او اكسون. اذا انا هنا واش نكتب؟ او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون او اكسون. ها وكي نروح نكتب الفعل نتاعي ما نديرش هذا الخط. انا هذا الخط استعملته باش نقول لكم باللي لو باسي كومبوزي مركب من الخانه الاولى والخانه الثانيه. الخانه الاولى يا اما نكتب فيها هنا être او avoir، والخانه الثانيه نكتب فيها البارتيسيباسي تاع هذاك الفعل. انا اخترت لكم فعل اللي يخلص ب او ار واللي يتصرف مع avoir اللي هو parler. هيا نروحو نشوفو فعل واحد اخر اللي يحتاج être. عندنا مثلا le verbe، مثلا le verbe، عندنا le verbe. راني نحوس لكم على verbe de deuxième groupe. alors عندنا le verbe، نستناو اولادي، laver se laver. d'accord. هذاري le verbe se laver c'est un verbe pronominal. alors verbe pronominal لماذا؟ لأنه هذا الفعل يرافقه se الذي يتغير مع لي برونون بيرسونيل. أنا هذا لو فيرب راني رايحة نصرفه مع être. عطيتكم هنا مثال وين صرفنا فيرب بروميير جروب مع avoir، الآن نروح نصرفوه مع être. قلنا لو باسي كومبوزي نروح نصرف الفعل من خانتين، الخانة الأولى والخانة الثانية. الآن se laver اسكو يحتاج في تصريفه؟ قلنا الخانة الأولى هي عبارة عن être ولا avoir. نروح نشوفو se laver مع من يجي نقولو je me suis lavé ولا j'ai lavé. أكيد راح تقولوا لي ميتريس je me suis lavé. حذاري هنا واش ندير؟ نكتب لي برونون je tu il ou elle nous vous il au pluriel elle au pluriel. alors هنا واش عندنا لو سو هذاك كيما نصرف الفعل تاعي نروح نصرفه. لماذا؟ لانه ان فيرب برونومينال هو ضمير يحتاج الى ان برونون قدامه باش نقدر نصرفه. هي في الاصل سو لافي. شكون اللي يقوم بعمليه الغسل؟ هل انت نطرح لك السؤال اللي راك تشاهد فيا، شكون اللي يغسل لك؟ هل انت تغسل نفسك بنفسك ام امك التي تغسلك ولا تنظفك؟ اكيد راح تقولوا لي حنا رانا كبار، ماشي حنايا، ماشي ماما اللي تغسل لنا، حنا نغسلوا روحنا بروحنا. دونك لما الشخص يقوم بالفعل بنفسه على نفسه نسمي ذلك الفعل ان فيرب برونومينال. لذلك هذاك الفعل يحتاج الى ضمير في تصريفه. يعني نون سيلمون عندي لو برونون بيرسونيل جو تو il elle nous vous ونزيد له الضمير هذا اللي هو سو. لماذا؟ لأنه الفعل هذاك راه يقع على الفاعل
بنفسه، معناتها راه يقوم بعملية الغسل بنفسه على نفسه بدون مساعدة أحد. هذيك السو مع جو تولي مو، سو مع جو تولي مو، سو مع تو تولي تو، سو مع إل و أن تقعد سو، سو مع نو تولي نو، سو مع فو تولي فو، سو مع إل و أن تعاود تقعد كيما هي. دونك راني صرفت لو برونون هذاك مع هذا الضمائر. الآن نروح لافي، داكوغ، نروح لافي. قالت لنا ميتريس الخانة الأولى هي عبارة عن يا إما تكون يا اتر يا افوار. حنا كي جبنا سو لافي ونقولو جو مو سوي لافي ولا جو مو اي لافي. الأنسب هي جو مو سوي لافي. ديجا الخانة الأولى نروح نكتب فيها اتر، ها مع جو سوي. Tu te es. Il ou elle se est. Nous sommes. Vous. D'accord? Il ou elle se. بعد هنا عفوا vous êtes. عفوا هنا vous êtes باسكو رانا نصرفو مع être. il ou elle se نديرو sont. داكوغ. اذا الاولى سو صرفناها وحدها، ومن بعد رحنا شفنا اتر مع من يتصرف، عفوا لافي مع من يتصرف مع اتر ولا افوار، رانا كتبنا التصريف تاع اتر. الخانه الثانيه واش قعد لنا؟ لو بارتيسيب باسي. ما هو البارتيسيب باسي تاع الافعال التي تنتهي ب ار؟ قلنا هي او اكسون. اذا نكتب هذيك الاو ار، ما نكتبهاش، نكتب لاف lave, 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 lave. ونضيف لها الأو أكسون. داكوغ، نضيف لها الأو أكسون في كل مرة. حذاري، شوفوا هنا معايا ولادي، هنا عندي اون فويال قدامها اون فويال. كي تكون اون فويال، استغفر الله اعتذر منكم، كي تكون اون فويال قدام اون فويال واش ندير؟ جيفاس الاولى ونعوضها بلابوستروف. واش تعطيني؟ تو تي لافي. نزيد، شوفوا هنا الاو مع الاو، قلنا كي تكون اون فويال قدام اون فويال لازم نحي الاولى ونعوضها بلابوستروف. شوفوا هنا الاس مع الاس عادي، كونسون مع كونسون. هنا شوفوا الاس مع الاو اكسون عادي، الاو مع الاس عادي. اذا اللي نحينا لهم لا فويال هي تاع تو وتاع سو. لماذا؟ فويال قدام فويال لا يجوز كتابتها لانها صعبة النطق. ونقولوا تو تو اي لافي، نو. واش نديرو؟ نحو لا فويال الاولى ونعوضوها بلابوستروف، نحو لا فويال الاولى ونعوضوها بلابوستروف. D'accord? On dit tu t'es lavé, il ou elle s'est lavé. Naoudo, je me suis lavé, tu t'es lavé, il ou elle s'est lavé, nous sommes lavés, vous êtes lavés, il ou elle se sont lavés. ولادي تبعوا لهنا. قالت لنا ميتريس باللي الخانة الأولى هكذا، شوفوا دوك نسيباريها، راهي مخصصة يا الاتر يا افوار. هانا كتبناها. زدنا لها لو فيرب برونومينال، هذا يعني الذي يحتاج في تصريفه إلى ضمير آخر. صرفناه مو تو سو نو فو سو. تري بيان. الآن البارتيسيب باسي تاعي هذيك الأو ار ما نكتبهاش. واش نكتب في بلاصتها؟ نهاية الفعل اللي يسموه بارتيسيب باسي، بي بي، بارتيسيب باسي، ابريفياسيون دو بارتيسيب باسي، بي بي. داكوغ. الان تبعوا معايا ولادي، هذا البارتيسيب باسي بما انه مصرف مع اتر يتبعه في التصريف. يعني لما يكون مؤنث بارتيسيب باسي يولي مؤنث، لما يكون في الجمع البارتيسيب باسي يكون في الجمع. contrairement à avoir le participe passé كي يكون مصرف مع avoir لا يتبعه في التأنيث ولا يتبعه في الجمع.
يعني en français, il ne s'accorde pas en genre et en nombre. D'accord? Le participe passé, quand il est conjugué avec avoir, ne s'accorde jamais ni en genre ni en nombre. يعني le participe passé لا يتبع avoir في التأنيث ولا في التحويل إلى الجمع. Contrairement au participe passé qui est conjugué avec être. Le participe passé لما يكون مصرف مع être يتبعه في التأنيث. حذاري je me suis lavé كما أنا في هذه الحالة أنا بنت أتحدث أقول je me suis lavé أنا غسلت ولا أنا كيفاش يقولوا بالعربية دوشت اللهم أكبر أنا أخذت حمام je me suis lavé بما أنني أنا بنت واش نضيف لو أو تاع لو فيمينا لأن المتحدثة هي بنت لكن إذا كان المتحدث ولد لا نضيف هذاك لو أو صافي نديرها بين قوسين حسب المتحدث إذا كان المتحدث ولد ما نديروش لو أو تاع لو فيمينا أما إذا كانت المتحدثة بنت نضيف لو أو tu t'es lavé الإنسان الذي نخاطبه إذا كانت بنت نضيف لها لو أو إذا كان ولد لا نضيف له لو أو يعني حسب المتحدث بالتالي نتوما لما تكون عندكم وضعية اختبار تقولوا لي ميتريس نديروا هذاك لو أو تاع الفيمينا ولا ما نديروش أنا نقول لكم ديروه بين قوسين حسب المتحدث il s'est lavé اسكو نديروا له لو أو عندنا il هو ولد لا ما نديرولوش لو أو نخلوها هكذا il s'est lavé بصح انا عندي ال واش ندير نعاود نكتب لو اس هذاك اي لا في داكوغ او اكسون ونضيف الاو تاع لو فيمينا لانه مصرف مع ال نو سوم لافي نحن اخذنا حمام شوفوا هنا لو اس تاع لو بلوريال انا نضيف لو اس تاع لو بلوريال البارتيسيب باسي نضيف له لو اس تاع الجماعه vous êtes lavé نضيف له لو اس تاع الجماعه ils sont lavés هذاك il واش نضيف له شوفوا ال هذا راه عنده اس اذا انا اضيف الاس تاع الجماعه اما ال نعاود نكتب ceux sont d'accord lavé البارتيسيب باسي تاعو هو او ونضيف له واش نضيف له ولادي نضيف له لو او تاع لو فيمينا ونضيف له لو اس تاع لو بلوريال صافي نولي كتبتها هكذا لافي لو او هذا البارتيسيب باسي تاع او ار نضيف له لو او لانه مؤنث عفوا ونضيف له لو اس لانه في لو بلوريال ان شاء الله ولادي نكون بسطت لكم لو باسي كومبوزي بطريقه سهله ومبسطه ان شاء الله المعلومه وصلت اما اذا كانت لقيتو مع فعل يخلص بي ار مثلا لو فيرب فينير شوفوا باش يخلص بي ار ها طلبوا مني باش نصرفوا في الباسي كومبوزي ها قلنا الباسي كومبوزي من خانتين الخانه الاولى الخانه الثانيه الخانه الاولى مخصصه هي الاتر هي افوار والثانيه البارتيسيب باسي ها قالت لنا ميتريس ندو الفعل كيما راه نروحوا نوزنوه مع من يجي نختاروا دائما الضمير الاول للمقارنه نقولوا جو سوي فيني ولا جي فيني كاش نهار لقيتو واحد يقول لك انا انتهيت بالعربيه نقولوا انا انهيت دونك فيني ما يتصرفش مع اتر الاقرب اليه هو افوار جي فيني اذا هنا في الخانه الاولى ولادي واش نكتب l'auxiliaire avoir j'ai tu as d'accord il ou elle a d'accord nous avons vous avez d'accord il au pluriel elle au pluriel ont très bien الخانة الثانية واش نكتب لو بارتيسيب باسي تاع فينير يعني هذيك اي ار ما نكتبهاش بصح واش نكتب في بلاصتها واش قالت لنا ميتريس
قالت لنا البارتيسي باسي تاع اي ار هو اي، اذا نحي هذيك اي ار ونكتب في بلاصتها اي. نستناو دوك نديرها لكم ان كولور. نكتب الراديكال لو راديكال d'accord le radical très bien. ونضيف له لو اي، معناتها في عوض نكتب هذيك الاي ار نكتب لو بارتيسي باسي لانه مصرف في لو باسي كومبوزي d'accord راهو مصرف في لو باسي كومبوزي. ها فيني سي بون. الوغ كيما هنا شفنا باللي الفعل نتاعي il s'accorde لما يكون مصرف مع être en genre en nombre، يعني يتبعه في التأنيث وفي الجمع داكوغ. هنا بما أنه مصرف مع avoir لا يتبعه لا في التأنيث ولا في الجمع. المصيبة راهو في être، لأنه être لازم نزيدو له لو او تاع لو فيمينا ونضيف له لو اس تاع لو بلوريال، نديرو له لو او تاع المؤنث ولا الاس تاع الجمع. وبالتالي ولادي الأعزاز إذا كان عجبكم المقطع خلوا لي لايك، إذا كان عندكم استفسارات خلوا لي الأسئلة نتاعكم، راح نعاود نولي لتمارين أكثر مع لو باسي كومبوزي. نتلاقاو إن شاء الله في مقطع آخر يتحدث على لا غرامير باسكو سي تري امبورطون دو فير لا غرامير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.